فتي على هالأوضة طفلة، طلعتي منها امرأة حامل. طفلة رح تربي طفل. قديش إلك حامل؟ بلشت أحسب من لما قطعتني، ما رحت ولا مرة على الدكتور. ليش ما بدها تخليك تروحي على الدكتور؟ لأنه ما بدها يعني، لا أنا ولا البيبي. شوف البنات كيف عايشين، بقول يا ريتني مثلهم. خسرت كل شيء حلو بحياتي. البيبي اللي ببطني بيعطيني قوتي اليوم. صبي أو بنت؟ ما بعرف. بدك صبي أو بنت؟